السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا لامورتيسمون، توجور لامورتيسمون لينيير، ولكن لو ماتيريال ولا ليموبيليزاسيون ما خديناهاش في لو 1 1 في لو 1 1 ان، خديناها au courant de l'exercice. Ça veut dire خديناها في شهر 5، دونك لو موا دو ماي 2004. دونك هاد l'exercice هذا فيه لامورتيسمون لينيير، ولكن فيه اون ديفيرونس على ليكزارسيس الاول اللي شفنا. دونك هذا فيه شي حوايج اخرين جداد. دونك هنا لونتربريز نجاح a acheté le 16/5/2004 une machine industrielle au prix de 240 000 TTC. Donc TVA 20% bien sûr. Le travail à faire: présenter le plan d'amortissement de cette machine, sachant qu'elle est amortie sur 6 ans et 8 mois, selon le système constant bien sûr. Donc هنايا la différence اللي كاينه بين هذا وبين l'exercice الاول. دونك هنا تخدات في le courant de l'exercice ça veut dire في le mois de mai 2004، و la durée ديالها هي 6 ans et 8 mois. دونك هنا باش نحسبوا لو طو غادي نشوفوا واحد لا فورمول جديده بالنسبه لكم. دونك كيف ما قلنا، ملي تنبغيو نخدمو في لامورتيسمون، دونك تنحطو لي ديفيرونت دوني. دونك لي دوني اللي عندنا هنايا، دونك عندنا في او هي لا فالور دوريجين. دونك في او خصها تكون اور تاكس. دونك بور كالكولي في او اور تاكس اون دوا، حيت في ليكزارسيس عاطينا في او عاطينا لنا تي تي سي. دونك غادي نشدو في او تي تي سي غنقسموها على 1,2 اللي هي 1,2. علاش؟ حيت التي في عندنا هي 20%. دونك في ليكزارسيس كيف ما قلنا عاطينا في او تي تي سي هي 240,000 درهم. دونك 240,000 درهم نقسموها على 1,2 égal à 200,000 égal à 200,000 درهم hors taxe. دونك حولنا في او من تي تي سي حولناها لأور تاكس. باش كنحولو من في او تي تي سي لأور تاكس كنقسمو في او تي تي سي على 1,2 باش تعطينا لا في او اور تاكس. دونك حيت في لو طابلو، حيت لي زامورتيسمون ديما كنخدمو على لا فالور اوريجينال، لا فالور دوريجين خصها تكون اور تاكس بيان سور. دونك هادي en ce qui concerne VO. Donc la deuxième chose اللي خصنا نحسبوها هي T، le taux. Donc le taux عندنا دو فورمول باش نحسبو لو طو. عندنا لا فورمول الاولى، عندنا لو طو فاش كيكون n un nombre entier. Un nombre entier, ça veut dire 3, 5, 10. Donc هادو ce sont des nombres entiers. ملي تيكون عندنا هاد لو نومبر اونتي حتى كنحسبوها باش 100 sur n، sur هاد 3 ولا هاد 3 ولا 5 ولا 10. دونك ملي تيكون عندنا تي نومبر اونتي كنديرو لا فورمول ديال 100 sur n. باغ كونطخ ملي تيكون عندنا n ان نومبر نون اونتي كيف ما عندنا في هاد ليكزارسيس هذا، حيت هاد ليكزارسيس شنو فيه n فيه لا دوغي هي 6 ans et 8 mois. 6 ans et 8 mois. Donc n هنا هي، donc n c'est un nombre non entier. Non entier ça veut dire فيه الفيرغول. donc عندنا هنا 6 ans 6 et 8 mois. donc بحال عندنا 6,8. donc ملي كنكون عندنا هاد لو طو، هاد لا دوغي n، لا دوغي ملي تكون عندنا ان نومبر نون اونتي تنخدمو بالعلاقه ديال t égal à quoi؟ égal à 1200 sur la durée totale, sur la durée en mois. كيفاش en mois؟ la durée en mois. donc هاديك لا دوغي 6 ans et 8 mois غنحولوها كلها لي موا. باش نحولوها لي موا غنديرو 6 ans، العام شحال فيه من شهر؟ فيه 12. دونك 6 fois 12 plus 8. دونك هادي 6 fois 12 غتعطينا 72.
بلس 8 غتعطينا 80. دونك تي اش كتساوي 1200 غنقسموها على 80 غتعطينا لي 15%. دونك لو طو هو 15%. دونك حسبنا لا فالور دوريجين اور تاكس غنكادريوها، حسبنا لو طو اللي هو 15% حتى هو غادي نكادريوه. دونك هنا الا لقينا هاد لي دوني بحال هكا، دونك هنا غادي تسهل علينا الخدمة باش نخدمو لو طابلو ديالاش باش نحسبو لو بلان دامورتيسمون. دونك هادو كيلكو فورمول اللي خصنا نردو لهم البال. دونك دونك الا كان عندنا تي ان نومبر نون اونتيي، الا كنخدمو بهاد لا فورمول هادي، دونك هي هادي، دونك هادي نحاولو نحفظوها ياك. ولا كان عندنا تي ان نومبر اونتي صافي دير سوا 5 سوا 10 سوا 3، غادي نخدمو بهاديك لا فورمول ديال تي 100 sur n. دونك هنا تي عندنا لا دوغي اون موا توتال كيف ما قلنا. دونك هنايا اشنو قالوا لينا اننا نحسبو لو بلون دامورتيسمون فهاد الحالة. دونك فهاد الحالة لو بلون دامورتيسمون غادي نديروه كيف ما كنا درنا في التمرين الاول. دونك لو بلان دامورتيسمون دونك عادي. دونك غتسمحوا لي غادي نكتب غير بيدي بحال هكا. اخوان دابا انا بغيت ندير لكم هاد الطريقه هادي باش انكم تعودوا حتى نتوما ديروها، حيت ما بغيناش نبقاو نديروا هادوك لي فيديو اللي مستهلكين كيحطوا لكم التمرين مخرج وكيبدا يشرح لك في التمرين. دونك حنا كنحاولوا ما امكن اننا نخرجوا معكم التمرين باش تعرفوا شاك ايطاب كي درنا لها. دونك لا بروميير ايطاب هي لا بيريود ياك. دونك لا بيريود هنايا لا دوزيام هي لا باز دو كالكول. من بعدها عندنا لو طو بيان سور، ومن بعدها عندنا لا نويتي. تسمحوا لي غادي نزرب في هادشي شويه باش الفيديو ما يطولش عليكم. لا نويتي دونك هنا الكيمول دامورتيسمون، هذا الكيمول دامورتيسمون كنرمزو ليه بحال هكا. ومن بعد عندنا لو في ان ا ياك. دونك حنايا ملي نديرو لو طابلو كنبداو نحطو لا دوغي توتال اللي عندنا في لو طابلو. دونك لا دوغي توتال شناهي؟ امتى خدينا هاد لي موبيليزاسيون؟ كنمشيو لاطات اللي خدينا فيها هاد لي موبيليزاسيون خديناها في لو 16/5 2004. دونك كنحطو 2004 هي الاولى. 2004 هاد 2004 شحال ضربات عندنا من شهر؟ دونك شحال ضربات عندنا من شهر؟ دونك هاد 2004 ضربات عندنا شريناها في لو مود ماي. دونك لا دات داكيزيسيون، دونك غادي نحطوها هنايا دات داكيزيسيون ولا دات داشا. دات داكيزيسيون هي لو 16/5/2004 ياك. دونك حنا تنديرو لا فورمول ديالاش. هاد الفورمول هادي خصكم تحفظوها. غديرو 13 ناقص هاد لو نومبر هذا ناقص هداك لو موا. 13 ناقص 5 غتعطينا 8. هاد 8 هادي غادي نجيبوها هنايا غنحطو 8 موا هنا. دونك مفهوم؟ دونك ديما كنردو البال امتى شرينا هاديك لي موبيليزاسيون ولا لو موا اللي شريناه فيها. كنشدو 13 كنقسمو منها هذاك لو موا باش تعطينا هذيك لا دوغي. ولا غادي ناخدو شريناها شهر 5 غادي نبدا نحسبو بحال هكا 5 6 7 8 9 10 11 12. دونك 8 موا من 8 من شهر 5 حتى 31 12 هي 8 موا. دونك دونك هنايا عندنا 8 موا ياك. دونك هاد لو طابلو هذا خصنا نحطو فيه لا دوغي توتال كامله ديال لي موبيليزاسيون. لا دوغي دامورتيسمون ديال لي موبيليزاسيون. ولا دوغي دامورتيسمون ديال لي موبيليزاسيون هي شحال؟ قالوا لينا هي 6 ans et 8 mois. دونك ان هي 6 ans et 8 mois هي هادي ياك. دونك ان هي 6 ans et 8 mois. دونك حطينا 8 موا شحال غتبقى 6 ans. دونك غادي نجيو كنديرو 6 ans ها العام الاول ها الثاني troisième quatrième cinquième et sixième. دونك 2004 قضينا فيها 8 موا ها هي 8 موا. بقات 6 سنين. بقات 2005 2006 2007 2008
2009 2010. دونك هنايا 6 ans، 1 2 3 4 5 6 6 ans et 8 mois. دونك هاد لي 6 ans كلهم فيهم 12 mois، 12 mois 12 mois 12 mois 12 mois et 12 mois. دونك هادو كلهم 72 mois إلا العام الأول فيه 8 mois. دونك حنايا غادي نحطو في او اللي حسبنا هي 200,000، غادي نحطوها هنايا 200,000 حطيناها. دونك نقدروا نكملوها كامله 200,000 نعاودوها. دونك انا تنخدم معكم، ملي تنخدم معكم انا دونك باش تعرفوا بان هادشي زعما هاد الطريقه هادي احسن من انك تتفرج في فيديو فيه داكشي مخرج، تقدر ما تستوعبش مزيان. لو طو عندنا 15%، كنحطوه لو 15% 15% 15 15 15 15 et 15%. دونك ديما 15% 15 15 et 15. دونك ديما هنا 15%. دونك هنا باش نحسبوا لا دوطاسيون، دابا ملي تيكون عندنا هاد هنا ويت وهنا دوز كنشرحوا لهم. دونك في 2004 خصنا نشرحوا لهم 2004 حسب غنديروا لا دوطاسيون ديال 2004. هذه دوطاسيون دو 2004 اش كتساوي؟ تتساوي العلاقه في او فوا تي فوا ان سور 1200. اش كتساوي؟ كتساوي 200,000. غادي نعوضوا في او ب 200,000 و تي غنعوضوها ب 15 ياك، وغادي نعوضوا هاد ان كنعوضوها ب 8. دونك غنعوضوا انا نعوضوها ب 8 سور 1200 غتعطينا 20,000 درهم. دونك لانويتي هنا غادي نحطو 20,000 حيت حسبنا ديال هاد لاني 20,000 في الكيمول دامورتيسمون غنعاودوها 20,000. وفي الفي ان ا غنشدو 200,000 حيت الفي ان ا شناهي هي 200,000 موان في ان ا هي الباز دو كالكول موان الكيمول دامورتيسمون. دونك 200,000 موان 20,000 غتعطينا 180,000 درهم. كيف ما شفتوا الاخوان، دونك حنايا هنايا في الاول حسبنا ديال 2004 كانت عندنا 8 موا ياك، دونك حسبنا ب 8 موا. دابا غنحسبوا ديال 2005 شحال عندنا 12 موا ماشي 8 موا. دونك خصنا نديروا ليها لا فورمول ديالها. لا فورمول ديالها هي الدوطاسيون ديال 2005 اش كتساوي في او فوا تي فوا ان سور 1200. غادي نعوضوا هنايا لي 200,000 عاوتاني في او 200,000 فوا 15 لا تبقى هي هذيك. هنا حطينا 8، هنا غادي نحطو 12 هنا. دونك هنا 12 على 1200 بيان سور غتعطينا هنايا 30,000. دونك هادي هنا غتولي 30,000. دونك هنا كانت 20,000 حيت عندنا 8 موا، دابا 30,000 حيت عندنا 12 موا. دونك الا كانت 12 موا عاوتاني معاوده هنا راه غادي نعاودوها 30,000 باش نسهلو علينا الحساب ونزربو شويه باش بلا نمشيو لين باغ لين. دابا راه غادي تفهموا. دونك في الكيمول دامورتيسمون اش كنديرو؟ كنشدو هذا كنزيدو عليه هذا 50,000 اللي زدنا عليها 30,000 هي 80,000. غنزيدو عليها هادي تعطينا 110,000. غنزيدو عليها 30,000 تعطينا 140,000. غنزيدو عليها 30,000 هي 150,000. لا 140,000 هي 170,000. 170,000 غنزيدو عليها هادي شحال غتعطينا؟ غتعطينا لي 200,000. دونك الا رديتو البال هنا لي 200,000 موان 200,000 غتعطينا هنا زيرو. دونك هنا باش نجيو نكملو غادي نشدو هادي غنقسو منها ديما هادي ها هي 150,000. هنايا هادي موان هادي هي 120,000. دونك الباز دو كالكول موان الكومول دامورتيسمون هي 90,000 هنايا 60,000 هنايا 30,000 ياك. هادي موان هادي 30,000 ولا هادي شدينا نقصنا من هادي تعطينا زيرو. غنكونو درنا لو طابلو كوم الفو. دونك لو طابلو صحيح. دونك هنايا كنتمنى الاخوان تكونوا فهمتوا كومون سا سفي بور لي ديفيرونت كالكول ديال لو طو لينيير. دونك هاد لي فورمول هادو خاصكم تردوا لهم البال. ونبينا عليه السلام إلى فيديو آخر إن شاء الله.